السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيتكم لاباس؟ اليوم غادي نقاد معكم الكرداس اللي شرملنا وخليناه النهار كامل حتى تشرب ديك العطريه، وصفيناه ونشرناه شوية نشف. ودابا راه قطعنا الكرشه كما شفتوا، فرقناها وقطعنا القرجوطه وقطعنا الريه وديك شطيط عيشه كما شفتوا، ديك الشحمه اللي كتكون ديال الدواره، عين الدواره تيقولها عين الدواره، والريه وديك الصفاقه اللي كتكون لاصقه في داك الخوا ديال الخروف كما شفتوا، كتكون لاصقه فيه من الداخل، دايرة بحال اللحم وفيه واحد الجليده رقيقه كما شفتوا. دابا كنفرقوا غادي نفرقوا هادشي كامل، غادي نفرقوه على الكرداسات ديالنا حتى كنساليو كاع الكمية اللي عندنا. نتوما كيبقى لكم الرغبة واش بغيتو ديروا كرداسات اللي يكونوا كبار ولا كرداسات صغار، كيبقى لكم الاختيار. انا درت هادو، وها الباقي ها هو هنايا في البانيو الاخر. كنفرقوا بالتساوي على كاع الكرداسات اللي عندنا حتى نفرقوا داكشي كامل اللي عندنا. عاد اش كنبداو نعقدو، غادي نكمل الكرداسات كاملين، نفرق عليهم داكشي اللي قطعنا ونعاود نرجع معكم. كما شفتوا البنات، بعد ما سالينا داكشي اللي قطعنا كامل وفرقناه، هنايا من الفوق هادو اللي كتشوفوا راه طريفات ديال اللحم. مني كنبغيو نفرقوا اللحم ديالنا ديال الضحية في الميكات، دوك الجنيبات اللي كنحيدو كيكون فيهم طريفات اللحم، لاصق فيهم شوية اللحم ولاصق فيهم شوية الشحمه، ما كنضيعوهمش، كنعمروا بهم الكرداس ديالنا كما شفتوا. هانتوما راه طريفات ديال اللحم حتى هما رقدناهم في نفس الشرموله فاش رقدنا الكرداس، درنا فيها الخرقوم والبزار والملحه والقزبر اليابس. دابا غادي نبداو نجمعوا الكميميسات ديالنا، غادي نجمعوا الكرداسات ونعاود نرجع معكم. كما شفتوا البنات، بعد ما جمعنا الكرداسات ديالنا على هذا الشكل هذا، غادي ندير فيهم واحد الفليحه من هنايا بالموس، غادي نفلح ماشي بزاف غير شوية باش يشد ليا المصران، ما يبقاش يتزلق ليا ملي نبغي نعقد بالمصران. وغادي نبدا نعقد كل وحده كنجرحها وكنعقد بالمصران، كنخليهم لاصقين مع بعضياتهم، مصران واحد كيعقدهم. وغادي نعاود نرجع معكم. الا بغيتو الطريقة بالتفصيل راه كاينه في القناة عندي، رجعوا القناة Cooking with سماح، الفيديو ديال العام الفايت اللي درت معكم العام الفايت راه فيه الطريقة ديال القديد والكرداس بالتفصيل. بعد ما سالينا الكرداس ديالنا كامل، دابا غادي ندوزو للمجبنه. غادي نعمرو المجبنه ديالنا، كتكون لاصقه في المعدة، كتكون لاصقه في المصران، كيكون فيها بحال شكل الطيات من الداخل كما شفتوا. غادي نعمرو المجبنه. بالنسبة للحشو كنديرو طريفات ديال اللحم وطريفات ديال الشحمه، كنتبلوهم بالقزبر اليابس والملح والتحميره والبزار وشوية ديال الكمون والخرقوم والسكنجبير المساخن. كنديروا فيهم، درت فيهم واحد 3 المعالق ديال المساخن. غادي نعمروا المجبنه ديالنا بهذا الحشو وغادي نعاود نرجع معكم. كما شفتوا البنات، بعد ما عمرنا المجبنه ديالنا بداك الحشوه ديال اللحم، كنخيطوا ليها. هاد الجنب اللي تيكون محلول احنا خيطناه بالخيط والبرا، غادي نديرو فيها واحد ثقوب يدخل النفس، يدخل الهواء باش تيبس لينا ملي نشروها. كنديرو ثقوب من جوج جوايه. صافي البنات، دابا بقى لنا الا نشروهم في الشمس. كيبقاو مده الى كثروا مده اسبوع. حنا بالنسبة لينا عندنا هنايا الشمس صاد في مراكش، ف 4 ايام 5 ايام تيكونوا واجدين، تيكونوا يابسين مقرمشين. غادي نشرهم في الحبل، وغادي نوريكم الطريقة باش كنشرهم في الحبل. كما شفتوا البنات القديد ديالنا ها هو، والكرداس ها هو فين نشرناه، كنشرو على هذا الشكل. والمجبنه ديالنا هي حتى هي كنشروها، كنعقدوها في الحبل، كنعقدوها في قنب وكنشروها حتى هي باش تنشف، وكنبقاو كل مرة كنقلبوها. هانتوما كتشوفوا. كنتمنى تعجبكم الطريقة ديال الكرداس والقديد. اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوش البنات لايكات. يلا السلام عليكم.